السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في حلقة جديدة من قناة شهيوات جميلة. كيف كتلاحظوا أنا عندي هنا كمية مهمة من الحامض البلدي. وقت ما خرجت في هذه الوقيته كنجيب معايا كمية من الحامض، هذه الوقيته ديالو. استغلوا الفرصة وشريوه بكثرة. فان شاء الله غنتكلم لكم على الطريقه ديالي باش كنحتفظ به لمده طويله كتوصل حتى لسنه. والحامض البلدي مهم بزاف في المطبخ ديالنا، خصوصا المطبخ المغربي. كنعملوه في العديد من السلطات الساخنه، في الطويجنات، في الطنجيه، في الاطباق ديال السمك، الاطباق ديال الدجاج. يعني كنعملوه في العديد والعديد من الوصفات، ولا حضرناه في البيت كيكون امن وما فيش مواد حافظه وكيبقى مده طويله بلا ما كيفسد الا اعتمدتوا الطريقه بكل التفاصيل ديالها. فهنا عندي واحد الكميه مهمه ديال الحامض كنغسل فيها بالحوض ديال غسل الاواني اللي انا نظفته بطبيعه الحال وعقمته من قبل. فالا بغيتوا تشريو الحامض شريو الحامض اللي تيكون بالوريقات باقي لاصقين فيه، ولا بغيتوا تزولوا العود او الوريقات بالعود ديالهم كتزولوه بصعوبه. هنا كتاكدوا بان الحامض راه ما بقاش واحد المده طويله عند السيد اللي كيبيعو وبانكم جبتوه الطري. فكنغسلوه مزيان، هذيك اول مرحله باش كنتخلصوا من الغبره ومن التراب اللي تيكون لاصق فيه. وكاينه المرحله الثانيه اللي غادي نعملها من بعد، هي مرحله التعقيم. وهذه المرحله مهمه بزاف لان الحامض احيانا كيرشوه وكيكونوا فيه واحد النقيطات اللي تيكونوا لاصقين في الجلده ديالو. هادوك النقيطات بزاف كيسميوهم السبانه ديال الحامض او الحمضيات عموما، لابد اننا نعقموه. فكناخذ واحد البانيو كنعمل فيه الماء بارد، واحد المعلقه ديال بيكربونات الصوديوم اللي كتباع في الصيدليه، وكنعاود نرشو بواحد المعلقه ديال بيكربونات الصوديوم باش نتاكد بان الحامض ديالي كله قاستو هاد الماده. كنعمل نفس الكميه نفس الطريقه مع الكميه اللي باقا لي ديال الحامض، وكنخليهم مرقدين في هذا الماء اللي فيه بيكربونات الصوديوم تقريبا 20 دقيقه. وكنقطروا من بعد بلا ما نشلو، يعني كنقطروا في الشبيكات بلا ما نعاود نشلو بالماء. ومن بعد كناخذ واحد المنديل اللي تيكون نظيف وكنشف هاد الكميه اللي عندي ديال الحامض قبل ما ننتقل للمرحله ديال الترقيد ديالو. فهنا غنعمل جوج ديال الطرق. الطريقه المراكشيه اللي كتعجبني بزاف اللي معروفه بالحامض المعسل او الحامض المركز، وغادي نعمل لكم الطريقه السريعه الاخرى اللي حتى هي كنعتمدها كل السنه، وبجوج ديال الطرق ناجحين وكينفعونا بزاف. فالطريقه الاولى كناخذوا الحامض كنزولوا له ديك النباته، ضروري انكم تزولوها، وكنقسم الحامض على 4 كيف كتلاحظوا. الا كانت الحامضه فيها شي حاجه كحله بحال هكذا فكنحاولوا اننا نزولوها قبل ما نرشموا الحامضه ديالنا. كنستمر بهذه الطريقه ونكون حاطه حدايا الملح، من الافضل يكون داك الملح الخشين. وانا غادي نوريكم النوعيه اللي عملت في هذه المره في التصبير ديال الحامض، لان عاده كناخذها من عند العطار اولا كنجيبها من المحلات التجاريه الكبرى. اليوم مشيت خديتها من بيم لان هذيك الملح اللي كتباع حتى هي في بيم حتى هي خشينه، وهذا لومبالاج ديالها. فكل حبه ديال الحامض كنعمل فيها معلقه كبيره ديال الملح. وهذه الطريقه ما كنزيدوا لها حتى شي اضافات اخرى، فقط الملح. وكنستفوها في قنينه اللي كتكون حتى هي معقمه، وضروري جدا القنينه ما تكونوش عملتوا فيها شي ماده دهنيه من قبل، يعني ما رقدتوش فيها شي حاجه فيها الزيت من قبل. ولا كانت عندكم قرعه ديجا رقدتوا فيها شي ماده دهنيه حاولوا تعقموا القرعه. وانا ديجا عملت لكم فيديو على طريقه تعقيم القنينات. فإلا بغيتوا تعقموا القنينات ديالكم خذوا واحد القدر اللي تعمروه بالماء غليان، زيدوا له واحد المعلقه كبيره ديال الخل الابيض وعملوا فيه هذوك القنينات ديالكم. خليوا الماء يدخل لداخل وطلع فيهم الغليه تقريبا واحد 5 ديال الدقائق. بعد ما طلع فيهم الغليه كتزولوهم وكتقلبوهم على فمهم فوق منه واحد الفوطه اولا منديل نظيف. ملي كتشعلوا الفران كيكون سخون وكتطفيو وكتدخلوا له هاد القرعات يزيدوا ينشفوا داخل الفرن. وهنا كتكونوا تاكدتوا بانكم عقمتوا القنينات ديالكم. اذا انا كنستمر مع الكميه اللي عندي ديال الحامض، وانا كنضغط على الحامض لتحت لان خاص الحامض يكون مضغوط مع بعضياته، ما يكونوش الفراغات على قدر المستطاع. ما حدنا كنضغطوا مع هذيك الملح وهو كيخرج العصاره ديال الحامض ديالو، يعني عصير الحامض كيخرج
ومع الملح ومع المده غادي يخرج كاع داك السائل ديالو، يعني ما كنزيدو حتى اضافات، فقط العصير ديال الحامض هو اللي غادي يغطي لينا من بعد هاد الحبات ديال الحامض. كنستمر بهاد الطريقه حتى كنعمر القرعه مزيان. ضروري انني نعمر القرعه مزيان. كيف لاحظتوا بدا كيخرج داك العصير ديال الحامض من قلب الحبات بفعل هذيك الملح، وكل ما ضغطنا عليه كيخرج هذاك العصير ديال الحامض. فغادي نغطي الحامض بواحد البلاستيك غذائي، وخاص انني يكون كيلامس لينا الحبات ديال الحامض بهذه الطريقه، وغادي نسد عليه وغنخليه حتى لغد ونكمل معكم الوصفه. اذا هذا اليوم الثاني، يعني انا البارح بالليل صوبت الحامض، واليوم الصباح كيف كتشوفوا فهذاك السائل زاد تفرز وغادي كيطلع باش يغطي لنا الحامض. كيف كتلاحظوا الحبات ديال الحامض نزلوا، فخاصني نزيد نعمر هاد القرعه وانا كنضغط حتى كيطلع العصير ديال الحامض وكيغطي لنا الحبات كاملين. اذا هنا غنزيد حبات اللي غادي يعمروا ليا القرعه وانا كنضغط من جديد، وغادي نبقى نضغط حتى يطلع لي العصير ديال الحامض فوق من الحبات ديال الحامض. كيف غادي تلاحظوا عاد غادي نسد القرعه بنفس الطريقه ونعملها في واحد البلاكار ونخليها تقريبا مده شهر، حتى الشهر او اسبوع عاد نبدا نستعمل الحامض ديالي. اذا كيف كتلاحظوا غادي نرجع البلاستيك الغذائي، غنسد القنينه مزيان، وغادي ننتقل للطريقه الثانيه. كيف لاحظتوا الحامض ولا مغطي ليا الحبات ديال الحامض ديال العصير ديال الحامض ولا مغطي الحبات ديال الحامض. بالنسبه للطريقه الثانيه غناخذ قنينه اللي غادا تهز لي الكميه اللي عندي، واكيد حتى هي معقمه. غناخذ الحبات ديال الحامض، وهاد المره غادي نتكهم بواحد العود، كنعمل فيهم ثقب بالعود، كنزل بالثقبه حتى لتحت ولكن ما كنخرجهاش من جهه الاخرى، وكنعملهم في القنينه وكنحسب الحبات في نفس الوقت. فمثلا في المرحله الاولى غادي نعمل 9 ديال الحبات ديال الحامض، وغادي ناخذ 9 ديال المعالق ديال الملح، نفس الملح الخشن، وغادي نزيدهم على هذوك الحبات ديال الحامض. يعني كنعبروا كل حبه ديال الحامض كنعملوا معاها واحد المعلقه ديال الملح. في المرحله الثانيه غادي نزيد تقريبا واحد 5 ديال الحبات اخرين، وغنزيد من بعد 5 ديال المعالق ديال الحامض، وانا غاديه هكذا حتى نعمر القنينه ديالي. في نفس الوقت انا عامله الماء فوق من البوطه. هاد الماء اللي كيطيب فوق من البوطه غيسرع لي العمليه ديال الترقيد ديال الحامض، وغيوجد عندي في مده اقل تقريبا 15 يوم غيبدا يوجد عندي هاد الحامض المرقد بهاد الطريقه. فغناخذ الماء اللي يكون مغلي مزيان وغادي نخويه فوق من الحامض فحتى كيغطي لي الحبات ديال الحامض، وفي نفس الوقت كيسرع العمليه ديال ذوبان الملح. من بين النصائح المهمة للنجاح الحامض المصير هو أنكم مني تحضروا الحامض بهذه الطرق وتسدوا القنينات وتعملوهم في البلاكار، خاصكم تنساوهم نهائيا حتى يوجد الحامض، يعني ما تبقاوش مرة تحلوهم. ومن يوجد الحامض وتبغوا تخرجوا الحامض ديالكم وتستعملوه، عملوا واحد المعلقة اللي تكون معقمة، ومن الأفضل تكون من الخشب. فهادو تقريبا هما النصائح اللي خاصكم تحترموهم باش ما يفسدش لكم الحامض. اذا بعد ما غطيت الحامض بالماء غليان كنغطي بالبلاستيك الغذائي. ماشي ضروري هاد المره يكون كيلامس لينا الحبات ديال الحامض، لان حبات الحامض اصلا راه مغطيين بالماء اللي مملح. فكنسد القنينه وكنبقى نحركها، يعني كنحط القنينه قدامي وكل ساعه كنجي نحركها بهذه الطريقه حتى كيبان لي بان هذاك الملح راه داب كامل والماء ولا شفاف. صافي ديك الساعه كنهز القرعه ديالي وكنعملها في واحد البلاكار وكنساها. وهاد الطريقه الثانيه تقدر توجد لكم في 15 يوم بفعل هذاك الماء اللي غليان والكميه المهمه ديال الملح، لان الحامض قد ما عملناه في واحد الماء اللي كيكون في الملوحه ديالو قريب الملوحه ديال البحر، فكتنجح معنا العمليه ديال الترقاد او تصبير الحامض. اذا
هنا كيف خبرتكم بانني كل مره كنخرج نشري كميه من الحامض فكنغسلو بنفس الطريقه، وكنعقمو بالماء وبيكربونات الصوديوم، كنشفو وكنعملو في البلاستيك الغذائي وكنحتفظ به في المجمد، كيبقى عندي لمده سنه ما كيوقع له والو. فكنستعملو في العصير، يعني الا بغيت نعصرو كنخرجو كيتخلص من الثلج ديالو كيتعصر عادي. فكنستعملو ايضا في السلطات، كنستعملو في الطويجنات ديال السمك. بغيت نستعمل العصير ديالو في اي وصفه من الوصفات كنخرج حامضه وكنعصرها وكنخدمها. كذلك كنستعمل القشر ديالو في بزاف ديال الاستعمالات. فالحامض هكذا مجمد كيبقى صالح لمده سنه، خصوصا الحامض البلدي، وحتى النكهه ديالو كتبقى النكهه ديالو قويه. كنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفات، يعني تجربوا الحامض البلدي بالطرق اللي اعطيتكم وتردوا عليا الخبار. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش توصلوه لاكبر عدد ممكن ديال اللايكات وتبارطاجيوه مع العائله والاصدقاء باش تعم الفائده. استودعكم الله احبتي في الله، والى حلقه قادمه باذن الله.